What's up, y'all? It's your girl BG, and I'm back with another reaction video. Make sure you like, comment, subscribe, hit the notification bell. Please do all of that good shit down below so y'all know when I'ma hit y'all with another one. So anyways, for y'all today, I have more music. And y'all, it's another double play. I actually like doing these. I think I'ma do these more often. Anyways, for y'all today, I have Far3i. Now, I'm not sure where he's from. I think it's Jordan. I want to say Jordan, but I think he's Palestinian as well. I'm not sure. I need y'all to let me know down in the comments. I think he's from Jordan, but I'm not sure. So please let me know down in the comments. Anyways, y'all, the name of the first song here is Arab Rap. So I'm not going to hold y'all or myself any longer. Let's just go ahead and see what he's getting into today, y'all. شوف ها راب العرب خرب ولا لسه كفو كنت مفكر حنولع مع بعض كلهم طفوا غزة كيفك يا اخو طالب منكم العفو غنولك لما كنت كول هلا بح اختفوا بس فرعك دايما صامد عالجمرة دايما قابض جبرت العقل العربي صحصح زي محمد عابد لفيت العالم باللي عملته وانت لسه قاعد عمان عكتافي في المكسيك مين الباند الجامد الحق عمين الحق يقال لسه بسأل هاد على مدارس الذكور الحق عالمسات نعرف من البات الراب الحق عالدسات شو قدمت للموسيقى دس حاله هاد مش جاي افزع بينكم وضع بحزن شارب لتر ونص عالمايك بحزق نفسي حزت عالمشهد بحسس مش نفس الملعب لا ما معي ولعة عرضوا طلب خط انتاج هادي صفت سلعة قلنا سمعة رابو مش نازل على الكولابو سكتوا من خناقه جاب الطبقة زي الكابو شو بدك بالفرع والعابه شو بدك بالفرقة واصحابه شو بدك بالفترة الفلانية المستقبل هو اللي جابه استني هون خليطة فري زون بعد ما اموت بيوم تتعرف على الكلون بتضلك معنا للابد تتدلل هون في البلد تتسلى مسخرة وهبد ستوكهولم بتعشق الجبد نكشات الراس للصبح نتخانق بكره بننفضح بعمر الورد بيعتزل حلمي جائزة الطفل فرع قاتل الطفر انا ودبوق من الصفل بستمتع ارجع من الصفر ارجع ابني من الحفر بحب اعادة الخلق بحب اتفكر في التكوين انتو شوية دراما كوينز مفكرين حالهم من الكوينز كون حقيقي راب فلور راب شيخ راب عمامة راب فلوس راب طويل راب قصير القامة راب راسب ناقصه شحطة راغب علامة عامل نظافة هاي إضافة أعلمك كيف تسيح قمامة وهي ابتسامة بلاد الشام راب فمستحيل أسامح فيك تشيز بي بي جن والله ما يمديك بحبش التعميم بس واضح قصدي عالخليج ار جي بي دب الكنن لطفي ادرس التاريخ حتى جملة في الصميم لانه عم نضيج بعرفش بتيجي معكم هاي ولا ما بتجيش اشعة فرعك ما بتغيب زي الشمس في النرويج زي قدرتكم عالخيانة زي رغبتكم بالتصحيج تحبون الابيض اه هاي لايك للبيج مش اقليمي يا خوي بحبش هز الديل ببعد دينين من الجبيل تفهم انه القصة غير اذا حطيت احطاطك كنسل مخططاتك شوي شوي البس بوتك احزق الرباط البنش ات الفرعي دوت كوم انتو نصكم نصكم كل يومي لابس الشباح صيفر مع اشباح اشباه رابرز تشبيح توشي يا منيح طلع التصريح الفرعي تلعبش معاه ابو كويك ذا جاينت قدامي ما بتضاين ضلكش تحاول تثبت لي يوف سين اول ذا ساينز قديم ولسه ببني ما في اشي بتعبني جهاد الذات هذا اسمه افهم يا ابني والله شاطر عن البيت تكفى سبني علق سبني بضلني السيمفوني اللي بكل بلد عربي إلها فرع ما بنحني فرانشايز فانز ايز ما بتنعمي اختك الصغير بتسمع شغلي على الجيتار اخوك الكبير بسمع فيرسي في المطار ابوك بيعرف اني من نسل الاحرار والغالي عليك فهمت انه خلص خلص الاختبار فارجوك خليها رايقة اجينا نبسط المستمع تخلينيش اضايقك التزم الحداقة جماهيري مش سائلة بسواقك بيستنوا عفو عام يشمل سجن سواقة الي 15 سنة بشيل الطبقات المزيفة عن الراب العربي كل سنة راقة كل سنة راقة كل سنة راقة يا زي ما انت الحكيم right,
And as I've told y'all a thousand times, that's the type of hip hop that I like right there. I don't need no hooks, just give me bars all day long. Give me bar after bar after bar after bar after bar. I love that shit right there. That's what I'm talking about, man. But for real, is he from Jordan? I think he is. I'm not sure. I need to look. But anyways, y'all. So the second song I have here by Far3i. It's Far3i and Zaid Khaled and Idreesi, I think. I'm not sure, y'all. Please forgive me if I mispronounce it, alright? The name of the song is Manga. Alright, so let's just go ahead and see what they're getting into today, y'all. وانا بستناكي من قبل الصيف الماضي بقنا فيكي وعالفاضي تنزلي معنا عالوادي وانا بستناكي من قبل الصيف الماضي بقنا فيكي وعالفاضي تنزلي معنا عالوادي بيبي جيل انا بستغني هيك درجات انا جد بغليش لو سياحة داخلي انا بستغليش بس حقيقة انه كله مريق وانا ما بقلبي الخوف حكي مش زي الشوف اخطص تحت سطور تعرفي يا زعم زول اللي عنا هون فيش مانجا ولا ناس بس عنا احلى ناس صيفنا تسلينا ضحكنا كتير واليوم غنينا تمسحنا ما حسينا صرنا اليوم نرقص مكارينا صرنا اليوم نرقص عوجع عندي كلام اغني عربع عندنا عجل بالصح مجال عندنا بدون وعندنا المال نحط الطلق وما نستسلم اسمع ديزا عندك سيستم لو برا شمس تعالو سلم لو برا شمس علينا عتم طلق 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 حبيبي كان عرس وحطه خطط خطط خططنا خطة سفر راح ترك على بلاد برا مبسوطة شكلك هناك حرة قلنا له يرجع عشان مرة قلنا له يرجع ولو مرة وجيب معك مشروب من الحرة وانا بستناكي من قبل الصيف الماضي بقنا فيكي وعالفاضي تنزلي معنا عالوادي وانا بستناكي من قبل الصيف الماضي بقنع فيكي وعالفاضي صيف بعمان مش كوبا ماركت بحياتي انا برودك البس ازياء زي جودو بخسر بحياتي انا كودا سنايبر عالروف بلكونة ميكانيكو بيع عشكونة طلعت عمان لبلوتو انا كناري بغير صوتو انا كناري بحب بنزينو مش بومباستيك بكازينو قلبي غزالة بعمر الوردة من مصلحتك قصدادو مش هشرح لك استناكي من قبل الصيف الماضي بقنا فيكي وعالفاضي تنزلي معنا عالوادي ننزل عالجنوب نتحمس عالصخور نتفرج عالغروب قلنا له يرجع عشان مرة هذا العنا مش مانجا ولا ناس بس عنا احلى ناس قلنا له يرجع عشان مرة قلنا له يرجع ولو مرة Y'all, I first heard this song like a month ago when he dropped it. I literally listened to it one time and that shit was fire back then and it's even more fire today. Y'all, wow. Just wow, that shit right there is so damn good. And y'all know I love me some Afrobeat, but I'm not sure if that's really Afrobeat. I don't know. Either way, that shit is fucking... That shit's good. I like that shit.
definitely going on a playlist, but y'all already knew that. Anyways, y'all, El Far3i, please let me know where he's from down in the comments. Again, I believe it's Jordan, but I could be wrong. Anyways, y'all, I really, really, really do like his music. I know that he's a singer too. So I'm actually going to check out some more of his songs, y'all. So please be on the lookout for that, all right? But anyways, y'all, in the meantime, please make sure you like, comment, subscribe, hit the notification bell. Please do all of that good shit down below. And y'all already know, I'm going to hit y'all with another one. All right? Have a blessed day.